مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو، وهذه الحلقة سوف نخصصها للزعيم الراحل معمر القذافي رحمه الله، وسوف أعرض لكم 10 حقائق عن هذا العقيد وإنجازاته في ليبيا، والتي جعلت الغرب يسارع بإسقاط هذا النظام عبر التدخل في ليبيا عبر حلف الناتو وقصف ليبيا والإتاحة بهذا الرئيس العربي، والذي يعتبر أحد أطول الرؤساء في العالم العربي من حيث فترة حكمه والتي بلغت 42 سنة. وهذا ما دفعني إلى تقديم هذه الحلقة، خصوصا وأنه كان من الزعماء الذين لديهم استراتيجيات واضحة سواء عربيا أو إفريقيا وحتى إشعاع عالمي. وأول إنجاز للعقيد الراحل معمر القذافي هو القضاء على التدخل الأجنبي في الدولة الليبية. في سنة 1969 استولى المعمر القذافي على السلطة الليبية بصفة عسكرية، وطرد 5 قواعد عسكرية أمريكية كانت على التراب الليبي، بالإضافة إلى القضاء على التواجد الإيطالي في ليبيا، والذي كان يمثل ذيل الاستعمار في ذلك الوقت، حيث كانت ليبيا مستعمرة إيطالية قديمة، وكان النفوذ الإيطالي متغلغلا فيها بدرجة كبيرة. ثاني حقيقة لمعمر القذافي هو استعمال الجواز السفر باللغة العربية. كيف هذا؟ حيث تقدم مواطن ليبي للاتحاد الأوروبي بفيزا، فتم رفضه لأن جواز سفره لم يكن باللغة الإنجليزية، فقام العقيد معمر القذافي بفرض على الأوروبيين الذين يأتون إلى ليبيا أن يكون جواز سفره باللغة العربية، وهذا بطبيعة الحال في إطار المعاملة بالمثل. وهذا ما دفع أوروبا إلى مراجعة حساباتها مع ليبيا واستيعاب أن اللغة العربية والقومية العربية في النظام الليبي مهمة جدا، وتنازلت أوروبا عن هذا الشرط. ونلاحظ معكم أن معمر القذافي كان لديه العديد من القواسم المشتركة مع صدام، حيث كان لديهم نزعة قومية عربية، فكانوا يجعلون دولهم بدون تأشيرة لكل العرب، وكانوا يفرضون تأشيرات وتعقيدات في الإجراءات على الأوروبيين والغربيين بصفة عامة. وهذا بطبيعة الحال لم يكن يعجب أو لم يكن ينظر إليه في الغرب على أنه شيء جيد، حيث كانوا يتعاملون مثلا مع تونس، الجزائر، المغرب وأغلب الدول العربية بنظرة فوقية، حيث مثلا إلى حدود يومنا الحالي يأتي المواطنون الأوروبيون إلى تونس بدون أي تأشيرة، بينما المواطن المغاربي أو العربي حينما يذهب إلى هذه البلدان يبقى بالأشهر أو حتى بالسنوات وهو يحاول المرة ويكرر حتى يذهب إلى هذه الدول. وهذا النوع من العناد والتشبث بالهوية العربية لم يكن يعجب الأوروبيين والغربيين بصفة عامة. كانوا يريدون نظاما انبطاحيا يستعرف بالأفضلية الغربية على المواطن العربي. ثالث حقيقة أو إنجاز لمعمر القذافي ويحسب له هو قيامه ببعض المشاريع الضخمة، وعلى رأسها النهر الصناعي. وكلنا يعلم أن ليبيا أكثر من 95% من أراضيها صحراء وتفتقر إلى الموارد المائية، ولكن هذا لا يمنع أن ليبيا على تلك الصحراء يوجد في جوفها آلاف الجالونات وملايين الجالونات من المياه الجوفية. وفي هذا الصدد استعمل معمر القذافي نموذجا أو مشروعا عملاق يقوم بنقل المياه من الصحراء الليبية على مسارات تتجاوز الآلاف الكيلومترات، والتي كان يريد أن يربط بها القاهرة في مصر بالتشاد والنيجر في الأسفل، وكان يريد أن يقوم بتوزيع هذه الموارد المائية فيما يعرف بنهر
ليبيا العظيم. واكتمل هذا المشروع بأكثر من 90% تقريبا. ونلاحظ أن حلف الناتو حينما تدخل في ليبيا أول شيء فعله هو قصف هذا المشروع وتدمير البنية التحتية فيه، والتي كلفت ليبيا ملايين أو مليارات الدولارات، وذلك لأن الليبيين في ذلك الوقت كانوا يطمحون لتحقيق الاكتفاء من الماء وبالتالي الاكتفاء الغذائي، بالإضافة إلى تدعيم البنية التحتية الليبية عبر إنشاء أكثر من 70 ميناء بحري على كامل الشواطئ الليبية، بالإضافة إلى ربط آلاف الكيلومترات بالطرق السريعة، والبداية في تحقيق ربط بين المدن الهامة بسكك الحديد. وللأسف كل هذا ضاع وذهب أدراج الرياح، بالإضافة إلى تهيئة المدن وبداية ربطها بسكك حديدية من أجل استجلاب القطارات السريعة للدولة الليبية، والعديد من المشاريع القومية الأخرى التي تبخرت بدخول الناتو إلى ليبيا. كذلك الحقيقة الرابعة أن وجود نظام مثل معمر القذافي في ظل الثورات التي في المنطقة، حيث في تلك الفترة كانت تونس على شرق أو غرب ليبيا كانت فيها ثورة، ومصر في غرب ليبيا فيها ثورة، وبالتالي وجود دولة ليبية متماسكة ويقودها زعيم قوي مثل معمر القذافي كان بمثابة الفزاعة، حيث لا يخفي طموحه في محاولة ضم تونس إلى ليبيا أو ضم مصر إلى ليبيا أو العكس، من أجل تحقيق دولة عربية قومية كبرى وبداية ضم الدول الأخرى إليه. وفي ظل هذه الظروف من عدم الاستقرار كان يخشى من بروز تيارات يمكن أن تشاطر العقيد معمر القذافي هذه الرؤية وتبدأ في ضم هذه الدول فيما يعرف بالولايات المتحدة العربية، وتبدأ بين تونس ومصر وليبيا ثم تتوسع في كامل الوطن العربي، وبالتالي هذا لا يخدم المصالح الغربية بتاتا، توحيد العرب في جبهة واحدة مثل ما كانوا. وننطلق إلى الحقيقة الخامسة، وإنجاز القذافي على مستوى العملة ومحاولته تغيير النظام النقدي في كامل القارة الأفريقية. كيف ذلك؟ حيث جلب معمر القذافي وخزن في الدولة الليبية أكثر من 140 طن من الذهب، وكان يريد أن يقيم نوعا من الاتحاد بين هذه الدول الأفريقية 50 دولة، فأمريكا مثلا فيها 50 ولاية، وكان يريد أن يجعل أفريقيا جمهورية اتحادية أو جماهيرية أو أي تسمية تخطر ببالك. المهم أنه كان يريد أن يكون عملة موحدة، وليس هذا الأخطر. الأخطر أنه كان يسعى لربطها بالذهب، ونتيجة لهذا كان سوف يضرب المصالح الفرنسية والتي تطبع الفرنك الفرنسي لأكثر من 14 دولة إفريقية. تقوم فرنسا بطباعة نقودها وتسيطر عليها نقديا واقتصاديا، ولذلك هي إلى يومنا الحالي دول متأخرة جدا، بالإضافة إلى أن هذا الإجراء سوف يضرب هيمنة الدولار في العالم، فالدولار الآن لا يساوي سوى قيمته الورقية، ولكن إذا قدمت دينار قيمته مربوطة بالذهب فهذا سوف يضرب المصالح الأمريكية. فلعلمكم أمريكا الآن تطبع من البنك الفيدرالي ما تشاء من النقود دون أن يكون لتلك النقود مقابل من الذهب، وهذه بطبيعة الحال أكبر عملية احتيال في العالم، ولقد خصصت لها حلقة وسوف أضع لكم رابطا في أسفل الفيديو إن كنتم مهتمين فيما يعرف بقضية البترو دولار، وكيف لهذه العملة الناشئة والتي كانت سوف تقضي على هيمنة أمريكا
على العالم اقتصاديا ونقديا وماليا، وكانت كذلك ستقضي على النفوذ الفرنسي على غرب أفريقيا بأسره، وهذا بطبيعة الحال مثل نقوز الخطر لدى أمريكا وفرنسا. لذلك سارعوا بقصف الدولة الليبية وأطاحوا بهذا النظام. أما الحقيقة السادسة فهي الجانب الديني لمعمر القذافي، حيث بنى في ليبيا لوحدها أكثر من 4900 جامع، بالإضافة إلى تمويله أكثر من 100 جامع في أوروبا وأمريكا، وهذا بطبيعة الحال لا يعجب كثيرا الأوروبيين. ولمعلوماتكم فليبيا أثناء فترة حكم القذافي لا يتجاوز عدد سكانها 5 ملايين نسمة، جعل منهم 1,000,000 حافظ للقرآن، وجعل لكل من يحفظ القرآن له الدرجة الرابعة في السلم الوظيفي ليتساوى مع خريجي الجامعات. ونمر إلى الحقيقة السابعة، وهي مجموعة من التفاصيل من المساعدات الدولة الليبية لشعبها. كيف ذلك؟ فنجد أن البترول مدعم من الدولة ولا يتجاوز سعره 0.14 سنت للتر الواحد، بالإضافة إلى أن الكهرباء مجاني بالكامل في ليبيا، بالإضافة إلى أن الدولة تضمن لكل مواطن ليبي أثناء زواجه تقدم له قطعة أرض أو 50,000 دولار من أجل بناء منزل، بالإضافة إلى تقديمها 7,000 دولار عن كل مولود لعائلة ليبية، بالإضافة إلى تقديمها لمنح الدراسة في الخارج. لذلك نجد أن ليبيا فيها عدد كبير جدا يتجاوز 90% من المتعلمين، وتتجاوز تونس بذلك، والتي نسبة الأمية فيها أكثر من خمس الشعب، بينما ليبيا لا تصل حتى إلى 7% من الشعب الليبي. بالإضافة إلى دفع الدولة الليبية لمصاريف علاج المواطنين الليبيين الذين كانوا يتداوون خارج الدولة الليبية. ونلاحظ في تونس أنه قبل الثورة وحتى بعد الثورة بسنوات قليلة كانت أغلب المصحات الخاصة فيها عدد لا بأس به من الليبيين، والذين كانوا يتلقون العلاج من التونسيين، وكانت الدولة الليبية تدفع مصاريف علاجهم للدولة التونسية، وهذا بطبيعة الحال لا يتوفر في أغلب دول العالم الرأسمالي. ونمر إلى الحقيقة الثامنة، وهي علاقة معمر القذافي بروسيا والصين، وهذه العلاقات كانت علاقات قوية ومتينة، وهذا كان يغيظ الغربيين كثيرا. ولكن حينما ترى لمعمر القذافي أن مصلحته مع أوروبا والغرب وبدأ يتقرب منهم، حتى أنه دعم الرئيس الفرنسي حينها والذي كان يسمى ب نيكولا ساركوزي، ودعمه بأكثر من 50 مليون دولار في حملته الانتخابية. وللأسف أول من انقلب عليه هو الرئيس الفرنسي، والذي قصفه في عقر داره داخل ليبيا. ليعطيكم فكرة أن التنقل من البوصلة في الشرق من روسيا والصين إلى الغرب بهذه البساطة ليس بالأمر الهين، ولذلك لم تصوت روسيا والصين على منع التدخل الأجنبي من حلف الناتو في ليبيا. فلو كان مثلا حليفا استراتيجيا لديهم ولم يكن لديه هذا النوع من التقرب من الأوروبيين والبداية في الدخول في علاقات وتبني لمشروعهم في المنطقة، لكانت روسيا والصين دعمته مثل ما تدعم الآن بشار الأسد في سوريا، والذي مازال إلى يومنا هذا على كرسي السلطة رغم قتل وإبادة ملايين من الشعب السوري. ونترحم على كل شهداء العرب والمسلمين بطبيعة الحال. ونمر إلى الحقيقة التاسعة، وهي جعل إيطاليا تعتذر من الشعب الليبي، وهذا بطبيعة الحال يعتبر نادرا في عالمنا الحالي،
حيث أن الدول التي احتلت دولا أخرى في مطلع القرن ال19 وال20 ومن بينهم كل الدول الإفريقية وحتى جنوب شرق آسيا بأسره والعديد من الدول الأخرى. فلقد كانت ليبيا مستعمرة إيطاليا كما ذكرت سابقا، ولكن الذي يفرق بين ليبيا وباقي الدول الأخرى أن إيطاليا اعتذرت للدولة الليبية وعوضت لها ماديا عن سنوات الاستعمار التي لحقت الشعب الليبي وعوضته، بل حتى أن الرئيس الإيطالي حينها قبل يد الرئيس معمر القذافي، وهذا بطبيعة الحال في حركة مذلة للغرب، وهذا لا يعجب الغرب بصفة عامة، لأنه إذا قامت مثلا فرنسا بالاعتذار لتونس والمغرب والجزائر وغرب أفريقيا والعديد من الدول الأخرى وقدمت التعويضات عن هذه السنوات، بطبيعة الحال سوف تصبح فرنسا دولة في العالم السادس أو السابع، وستصبح دولة فقيرة ولن تتحمل حتى مصاريف تعويض عن تلك الفترة الاستعمارية. وبطبيعة الحال هذا النموذج لا يعجب الأوروبيين لهذا القائد العربي الذي أركع الرئيس الإيطالي حينها وجعله يقبل يده، وهذا ليس بالأمر الهين. ونمر إلى الحقيقة العاشرة والأخيرة في هذه الحلقة. رغم تعدد الإنجازات والمزايا لهذا النظام، وبطبيعة الحال كان لديه إشعاع في إفريقيا، حيث كان صديقا لنيلسون مانديلا في جنوب أفريقيا، وكانوا حلفاء استراتيجيين في هذه القارة، وكانوا يدعمون شعوب التي كانت مستعمرة والشعوب الضعيفة في العالم، وكان صوته مسموعا في أغلب الدول العربية والأفريقية. ياسر عرفات، كولونيل غدافي، Fidel Castro support our struggle to the hilt. ولديكم مثلا الرئيس الفنزويلي في أمريكا اللاتينية هيوغو تشافيز رحمه الله كذلك، وهو رئيس كان ينادي بتحرير فلسطين والوقوف مع الشعب العربي والوقوف مع الدول العربية بأسرها، وذلك لأنه كان يؤمن بأن العقيد الراحل معمر القذافي كان من أحسن الرؤساء، ولديه إشعاع من أمريكا اللاتينية مرورا بكامل إفريقيا وصولا إلى جنوب آسيا وجنوب شرق آسيا. كل هذه الدول كانت لديها علاقات جيدة وطيبة مع ليبيا، ومعمر القذافي لديه شبكة من العلاقات مع أغلب رؤساء هذه الدول، ولديه نفوذ ولو نسبيا في أغلب هذه الدول، والتي تربطه بها علاقات صداقة وتعاون. وهذا بطبيعة الحال القائد أو الشخصية التي تريد أن تتزعم هذا المشهد وتكون علاقات وتريد أن تزعزع الهيمنة والسيطرة الغربية على هذه الدول من أجل تحقيق سيادة الفعلية لهذه الدول. بطبيعة الحال لا يعجب الغربيين بصفة عامة والقضاء على هذا النظام، وحتى إن طلع أو ظهر رئيس آخر فبطبيعة الحال لن يكون لديه كم الخبرة التي كانت للقذافي ومستوى علاقاته مع هذه الدول. líder de los pueblos del África y líder también para los pueblos de América Latina y del Caribe. ¡Viva Bolívar! ¡Viva Gaddafi! Con esto se demuestra que el Estado de Simón Bolívar no solamente camina por América. إذن أعزائي المشاهدين، قدمت لكم 10 حقائق. إن كان لديكم استفسار أو كان لديكم حقائق أخرى تريدون إضافتها فأنا سأكون سعيدا إن شاهدتها في التعليقات. بالإضافة إلى أن الزعيم الراحل لديه العديد من الإنجازات الأخرى التي لم أذكرها، بالإضافة إلى أن لديه العديد من السلبيات الأخرى، وعلى رأسها أنه
لم يتنحى عن السلطة وكان ديكتاتورا مثل أغلب دول العربية، ولا يسمح بمعارضة فعلية تهدد عرشه من الدولة الليبية ورئاستها، بالإضافة إلى أنه لم يكن زعيما يسعى إلى تحقيق نهضة تكنولوجية وعلمية في دولته، بل كان يخاف ولو بصفة نسبية من تحقيق نوع من الكفاءات العالية والتي يمكن أن تهدد منصبه في المستقبل. لذلك لا نجد في ليبيا مثلا أطباء ذو كفاءة عالية أو مهندسين أو ما إلى ذلك، وأغلب المشاريع يتم إنجازها إما من الإيطاليين أو الصينيين أو ما إلى ذلك، حتى أن المواطنين الليبيين أثناء فترة حكم معمر القذافي يأتون إلى تونس من أجل التداوي وما إلى ذلك، والعديد من النقاط السلبية حتى أكون منصفا لهذه الشخصية. ولكن مهما كانت سلبيات هذا النظام في القديم، إلا أن الوضع الآن في ليبيا هو كارثة بأتم معنى الكلمة، وأرجو أن لا يتم تقسيم ليبيا إلى دويلتين أو إلى 3 دويلات مثل ما هو مخطط لها. وأرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد بطبيعة الحال يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.